جبار يا متكبر يا الله، يا خالق يا بارئ يا مصور يا غفار يا قهار يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا علي يا الله، يا قابض يا باسط يا خافض يا رافع يا معز يا مذل يا سميع يا بصير يا الله، يا حكم يا عدل يا لطيف يا خبير يا حليم يا عظيم يا غفور يا شكور يا الله، يا علي يا كبير يا حفيظ يا مقيت يا حسيب يا جليل يا الله، يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا باعث يا شهيد يا الله، يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا الله، يا محصي يا مبدئ يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا الله، يا واجد يا ماجد يا واحد يا صمد يا الله، يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا الله، يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا يا عفو يا رؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام يا الله، يا مقسط يا الله يا جامع يا الله يا غني يا الله يا مغن يا الله يا الله، يا مانع يا الله يا دار يا الله يا نافع يا الله يا نور يا الله يا الله، يا هادي يا الله يا بديع يا الله يا باقي يا الله يا واقع